السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اول حاجة بغيت نبدا بها الفيديو ديالي اليوم، بغيت نشكر كاع الناس اللي كيدخلوا عندي وكيخليوا لي تعاليق زوينين، كنقراهم كاملين. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. والناس جداد نبغي نقول لكم مرحبا بكم في القناة ديالي. شكرا لكم بزاف على الدعم والتحفيز، ونتمنى تكثروا ليا التعاليق ديالكم و les likes ديالكم باش هكا الفيديو كيطلع لبزاف ديال الناس. بلا ما نطول عليكم ندوزو للفيديو ديال اليوم. غادي يكون فيديو مختلف شوية على les vidéos اللي كنحط في القناة. اليوم غادي نهضر عليكم على البره ديال النقش اللي كنستعمل، طلبوها مني الاخوات في التعاليق على رقم البرة اللي كنخدم بها وشكون حسن، واش هي ولا د البلاستيك، الثمن بشحال كدير، ومن من يمكن لكم تاخذوها وكيفاش ديروا تحافظوا عليها. نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. هذه هي البرة البنات اللي كنخدم بها انا، هي ديال الزاج اللي كنخدم بها حاليا، هي هذه. غتشوفوني هنا ملويه عليها السكوتش. من الاحسن من المبتدئات اللي اول مرة غادي يخدموا بالبره ديال الزاج ديروا عليها السكوتش بحال هكا، حيت كطرطق هي في اليد. الا مشيتي بركتي عليها والحنه كانت واحله راها تقدر تطرطق لك في يديك وتجرحك. من الاحسن ديروا عليها السكوتش باش تخدموا مرتاحين. انا هذه اللي كنخدم بها حاليا راه باين فيها شوية ديال الحنة، هي اللي كنخدم بها. بالنسبة للرقم ديال البره اللي كنخدم به هو رقم 20. ها هو، نتمنى يكون كيبان لكم، هو الرقم 20. انا كنفضل هذا الرقم 20 على 09. بزاف النقاشات كيخدموا ب09، انا كيجيني هذا اللي رقيق اكثر. وراكم عارفين كل ما كان الراس رقيق كتكون النقشه زوينة وكتكون باينة اكثر، احسن من حنة غليظة. المهم انا كنخدم بهذا الرقم 20، هو اللي كيعجبني بزاف. وهذه هي البرة اللي كنخدم بها البنات. دابا غادي ندوز معكم البنات للثمن ديالها. هذه انا كنت شريتها ب 30 درهم، déjà كنت شريت وحده وتهرست لي، وهذه ب 30 درهم خديتها. حتى الاخرى كنت خديتها ب 30 درهم، كتباع عند اي عطار ولا عشاب ولا كل وحده شنو كتقول له. مهم غتلقاوها عندهم. دابا ندوز معكم لهادو اللي عاد يلاه خديتهم جداد، هادو باقا ما استعملتهمش البنات. هادو خديتهم ب 20 درهم، لقيتهم رخص من هذيك وخديتهم كاحتياط كنحتاجهم وديكشي. بحال هكا كتجي جديدة كيف ما قلت لكم ديال 5 مليلتر، وكيجي معاها هذا الراس هذا. انا كنحيدو ما كنخدمش به، كيوحل الحنة. من الاحسن ما تخدموش به، حيدوه باش تخدموا مرتاحين. كيف ما شفتوا معايا هنا انا محيداه، راهم نفس الشوكات ديال 5 مليلتر بجوج، هادشي اللي كاين. بالنسبة لليد ديال الشوكة كتجي هذيك اليد ديالها كيف ما نوريكم كتجي حرشه شي شوية. لاول مرة كنتو غتستعملوها جديدة راه غيوحل لكم الحنة. غادي تشدوا شوية ديال الزيت، زيت الرومية. انا كيوحل كيدخلش بصعوبة ملي كيكون مازال حرش. غادي تشدوا شي شوية ديال الزيت وغادي تدهنوا هكا ديك اليد بحال هكا باش كتولي رطبه وتسهل معاكم الحنة، باش كتخرج الحنة معاكم بسهولة بحال هكا كيف ما كتشوفوا. كاينين شي نقاشات كيقول لك الحلفه الحرشه حتى هي، ولكن من الاحسن غير الزيت، طريقه سهلة كيف ما تشوفوا بسهولة غتهبط معاك الحنة، ما تلقايش صعوبة ديك الساعة. بالنسبة للراس هنايا نفس الرقم بجوج بهم عندي 20، كناخذ غير هذا من الاحسن. نتمنى يكون كيبان، ها هو كيبان مزيان دابا. هنا كان قلت لكم الرقم 20، وهذه هي الشوكة ديال الزاج. كيف ما قلت لكم هادو خديتهم ب 20 درهم، راكم تقدروا تلقاو من 20 درهم حتى ل 40 درهم. بالنسبة كنصيحه نعطيها للبنات اللي اول مرة، ما عمركم ما تدخلوش الحنة من ديك البلاصة، راه كيكونوا فيها ديك الحبات الصغار غادي يوحل لكم تما نهائيا واش غادي تبغي تهبط لكم الحنة. هنا راه العكس ديال الشوكة ديال البلاستيك. هنا غندوز معكم نعمر واحد شوية وتشوفوا الطريقة كيفاش كنعمروا الحنة منها، وحتى لا بقى لكم فيها شي شوية ديال الهواء كيفاش تخرجوه كيفاش تحيدوه. هنا ناخذ معكم الحنة غنعمر واحد شوية، كتعمر بهاد الطريقة هكا، كتجري كتجبدي الفوق وصافي. هنا راه كيدخل معها بطبيعة الحال شوية ديال الهواء، كتبقاي هكا كتدفعيه ترديه وصافي كتخوى معاه. كتلقاي واحد بحال واحد الخويات ديال الهواء. هنا راه ما تيبانوش، مع انا دايرة عليها السكوتش. انا غنحيد السكوتش ونوريهم لكم ونوريكم كيفاش ما كيبقاش داك الهواء باش الحنة ما كتبقاش تخرج لك بوحدها. هنايا من بعد ما خويت الهواء عمرتها شوية صافي، هكا كتكون ما كيكونوش دوك النقيطات هكا د الهواء باينين صافي، باش ما كتبقاش تخرج بوحديتها كيف ما قلت لكم. هنا شوفوا معايا الخط كيخرج مزيان بسهولة، واخا تحبسوا يديكم ما تبركوش راها ما كتخرجش معاكم حيت ما فيهاش الهواء. هنا ما باركاش، داك سمحوا لي داك الخيط بقى غير من الاخر صافي. هنايا انا ما باركاش والحنه ما خارجاش وما غتخرج صافي. une fois تبركي عليها راها غادي تخرج صافي. هادشي اللي كاين. ما عمركم كيف ما قلت لكم تعمروا الحنة من ديك الجهة الفوق. هذا ما كان. دابا ندوز معكم البنات لهاد الشوكات البلاستيك، راها معروفة كتباع 3 دراهم ولا 4 دراهم في اي حانوت تلقاوها، ولا في ال pharmacien ولا. المهم هنا انا دايرة لها الميكا، كنا كيديروا لها الميكا باش كتحافظي لها على داك الراس الكحل، والنيت كتعاونك هكا فاش تهبطي الحنة، حيت هي الشوكة ديال البلاستيك راها قاصحة البنات، راها ماشي بحال الشوكة ديال الزجاج. هذا هو الراس اللي كنت كنخدم به، راس عادي راه فيه بزاف ديال الاحجام، فيه رقيق وفيه ال moyen وفيه الغليظ. وكيف ما قلت لكم هي راها صعيبة ماشي صعيبة، قاصحة شوية في الخدمة. الا كنتي هتحني بزاف ديال الناس في نهار واحد غضر لك صبعك كيف ما كانت كضر لي صراحة انا. العكس ديال الشوكة ديال الدجاج، شوكه الدجاج مريحه بزاف البنات ما تخيلوش. من الاحسن انا كنصح المبتدئات يبداو بهذه البلاستيك، يتمكنوا شي شوية وعاد يدوزوا لهذيك الدجاج، حيت خاصهم واحد المعاملة بوحدها، حيت كتهرس دغيا وخاصك تحافظي عليها وخاصك ما تبركيش بزاف. المهم خاصك تكوني déjà بديتي تحني و déjà تعلمتي، ما تبدايش بها هي الاولى، والاخرى ثمنها رخيص. هادشي اللي كاين البنات. نتمنى تكونوا البنات استفدتوا معايا من هاد النصائح، خصوصا البنات اللي عاد بداو يتعلموا ولا باغيين يبداو يتعلموا الحنة. علاش لا، تكون عندكم غير رغبة انكم تبغيو، حتى واحد ما تيخلق معلم. المهم هادشي اللي كاين، ومازال ان شاء الله ندير فيديوهات تعليمية من الصفر باش تسهل عليكم. وهادشي اللي كاين. نبغي نعاود نشكركم بزاف على التعليقات ديالكم، شكرا بزاف. وإلا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ما تنساوش تشتركوا في القناة وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل فيديو جديد. بسلامه عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.